بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني أخواتي وكل من يتابعني، بعد انتهاء من الجزء الأول والجزء الثاني سأقوم نبدأ في الجزء الثالث من هذه الدورة. كان بودي أن أجمع أن يكون الباب في جزء واحد، ولكن يكون طويل جدا لأني أشرح بالتفصيل. ممكن الكثير منكم لا يشاهد الفيديوهات الطويلة، لذلك قررت أن أقسمه لعدة أجزاء. نبدأ فيما يخص حلق أو إطار الباب الخارجي. هناك من يقوم بصنع الحلق الخارجي قبل الداخلي، هناك من يقوم بصنع الحلق الخارجي قبل الداخلي، وهذا فيما يخص المقاسات المضبوطة. هناك مقاسات عندما تقيس في مكان يكون من الأحسن أن تعمل الإطار الخارجي قبل الداخلي. أما إذا كانت المقاسات مفتوحة فلا يهم. نبدأ على بركة الله. سوف أعمل على هذا الحلق. أنا اخترت هذه النوعية، كبير نوعا ما، حوالي 20 سنتيمتر. نبدأ بقص الزاوية. أنا شرحت في الجزء الأول من هذه الدورة طريقة كيفية قص الزاوية. لمن فاته هذا الجزء فليرجع له. رابط الفيديو سوف أضعه في صندوق الوصف، الجزء الأول والجزء الثاني. قبل قص الزاوية أقيس المسافة هذه من هنا 6 سنتيمتر. سوف أعمل هكذا 6 مباشرة، 6 سنتيمتر هنا، 6 سنتيمتر هنا، ثم أرسم خط، ثم أذهب أعمل خط مباشرة، ثم أقوم بالقص أو أستعين مباشرة بالزاوية على هذا النحو. هكذا الأولى، الثانية هكذا، نفس الطريقة. الطريقة الأولى أطبقها على الثانية. ملاحظة، هناك جانب اليمين يقابله اليسار، مثلا جهة يمين وجهة يسار. نفس الطريقة.
الآن يأتي دور عملية القص. هكذا تكون عملية القص بعد الانتهاء. جهة تقابل جهة، جهة يمين وجهة يسار. الباب ثقيل نوعا ما. قمت بتثبيت الحلق بهذه الأعمدة حتى تتمكن من وضع الباب. أنا وحدي في الورشة. بعد انتهاء من وضع الباب على الإطار يأتي الآن دور تركيب المفاصل. أنا اخترت هذه النوعية من المفاصل. أحاول أن أضع يكون مرتفع قليلا بحيث أنه سوف يكون فراغ فيما بعد بحدود نصف سنتيمتر. هذا المكان هذا والمكان الذي يقابله، الجزء هذا والجزء الذي يقابله يكون مرتفع قليلا. أيضا مفاصل الباب تكون على نفس الخط. تكون على نفس الخط وعلى نفس الارتفاع لكي يكون الباب يفتح بسهولة. إذا كان هناك اعوجاج الباب يكون فيه نوع من
الضغط. نبدأ بتلحيم مفاصل الباب. وضعت قطع صغيرة مثل هذه هنا في أسفل هذا الحلق، حتى يكون فيما بعد الباب متنفس أثناء الفتح أو الغلق. استعمل هذه القطعة لتحديد مستوى الارتفاع مفاصل الباب بهذا الشكل، حتى أتأكد بأن المفاصل على نفس الخط. بعد من الانتهاء من تلحيم مفاصل الباب نأتي للجهة المقابلة، جهة القفل. نخلي نفس المسافة التي جعلتها جهة المفاصل، أحاول أن أرفع قليلا من جهة القفل، يعني نفس المسافة. أيضا استعمل هذه القطع أضع فراغ قليلا مؤقتا ثم أنزعها فيما بعد بحدود 5 ملم 6 ملم هكذا. هذه مؤقتا سأنزعها فيما بعد. واحدة في الأعلى، واحدة في الأسفل. الآن يأتي دور الجزء العلوي للحلق. المسافة التي سوف تكون هنا في الأعلى تكون نفسها في الأسفل، هذا إذا كان الحلق نفس المقاسات في الأعلى والأسفل. بعد انتهاء من تركيب مفاصل الباب والجهة المقابلة بالقفل، يأتي الآن دور تركيب الجزء العلوي. أنا قمت بتجهيزه مسبقا على نفس طريقة قص الزاوية.
بعد الانتهاء من تلحيم الإطار الخارجي للباب، يأتي الآن دور تثبيت الأقفال على الحلق. فيما يخص الأجزاء التي تأتي مع القفل، في الغالب نتخلى عليها في الأبواب الحديدة، على عكس أبواب الخشب نستعين بقطع مثل هذه. يمكن أيضا تلحيمها هذه أو تثبيتها بالمسامير أيضا، ولكن سوف أقوم بتركيب هذه أحسن. الباب ثقيل نوعا ما، ممكن ينزل مع مرور الزمن. هذه فيها مساحة أفضل. الآن يأتي دور تركيب القفل الداخلي. هو يختلف في طريقة تركيبه على القفل الخارجي. سأستعين ببعض الأجزاء التي تأتي مع القفل، وهذه الأجزاء في أبواب الحديد يمكن الاستغناء عليها على عكس أبواب الخشب. سأحاول أقوم بعملية تلحيمها لحام خفيف ثم أنزعها. الآن يأتي دور فتح الباب. الباب ثقيل، سأحاول أن أفتحه أنا وحدي في الورشة. سوف أستعمل معه الحيلة حتى أتمكن من فتحه. بعد فتح الباب أقوم بتحديد المكان الذي سوف أقوم بثقبه على هذا الشكل. بعد تحديد المكان أنزع الجزء الذي قمت بتلحيمه سابقا. الآن يأتي دور الثقب في هذا المكان وهذا المكان وهنا وهنا، ثم أقوم بعملية القص.
بعض التفاصيل الصغيرة تحتاج إلى الصبر وعدم التسرع حتى يكون العمل متقن. بعد عملية الثقب يأتي الآن دور إرجاع الباب وتجريده. الحمد لله العملية نجحت من التجربة الأولى. فإذا لم يكن لك معين يمكن الاستغناء على صفيحة CNC، لا تقم بتركيبها حتى يكون الباب خفيف أثناء التجريب، الفتح والغلق حتى تتأكد من أن كل شيء مضبوط وتمام. يمكنك أيضا تركيب هذا لتتجنب الثقل الزائد، هذا فيما يخص إذا كنت وحدك لا يوجد من يعينك. أما فيما يخص الخلفية التي سوف تكون خلف الباب، هذا على حسب طلب الزبون. منهم من يطلب بلاستيك أو خشب أو زوزال. لدي مشكلة في نطق هذه الكلمة. زجاج جوزاج، لا علينا. أنا سوف أعمل حلق ثاني، ثم أعمل صفيحة معدنية، ثم أصبغها، أعمل لها دهان يخالف الصفيحة الأولى. الآن تأتي المرحلة الأخيرة، هي تهيئة الباب لعملية الدهان. هذا بعد أن أقوم بعملية تنظيفه جيدا. سأسد هذه الفجوة باستعمال مادة الماستيك. هذه المادة تستعمل في السيارات لكي يظهر على شكل شيب واحد.
بعد الانتهاء من عملية تنظيف الباب يأتي الآن عملية صبغة الباب أو دهن الباب. سأستعمل الدهان أولا مضاد للصدأ، هذا سوف أستعمله أولا في بداية دهن الباب. بعد أن يجف قليلا أستعمل الدهان الأسود. للخلفية خلفية الباب سوف أقوم بعملية دهان بالأبيض. وبعد الانتهاء سوف أستعمل هذا البرنيق، أضيف له قليل من البودرة النحاسية، قليلا من البودرة النحاسية على هذا الشكل. هذا بعد الانتهاء من دهن الباب هكذا. هذا برنيق فيه بودرة نحاس. البداية ستكون بدهان مضاد للصدأ، أتركه يجف قليلا ثم أقوم بعملية الدهان باللون الأسود. خلفية الباب تكون بيضاء. بعد الانتهاء أقوم بعمل رش الباب بالبرنيق المضاف له البودرة النحاسية. بعد الانتهاء من دهن الباب سأقوم بتركيب الخلفية البيضاء، هذه خلف هذا الباب.
كما راكم تلاحظوا بعد اضافه الخلفيه البيضاء شكل الباب اصبح بارد جدا. هذه تفاصيل الباب عن قرب. الحمد لله تمكنت من إنجاز هذا العمل. كان بودي أن ألخصه في جزء واحد، ولكن قسمته إلى 3 أجزاء: الجزء الأول، الجزء الثاني، الجزء الثالث. لمن فاته الجزء الأول والجزء الثاني في الروابط في صندوق الوصف. كما تشاهدون الباب أمامكم. ربما هذا الباب ليس صعب. بالنسبة إذا كنت ليس لك علاقة بمهنة الحدادة، المهم أن تكون متمكن من اللحام والقص. إذا كنت متمكن من اللحام والقص فهذا الباب ليس صعب. أغلب المواد أصبحت تباع جاهزة، اشتري وركب. حتى الأدوات التي صنعت بها هذا الباب أدوات ممكن أي شخص تكون متوفرة لديه: آلة لحام صغيرة، شنيور، قاطعة، أدوات ربما في المتناول. لا تنسوا مشاركة هذا الفيديو أو هذه الأجزاء حتى تصل لغيركم ويستفيد هو أيضا. ولا تنسوا الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو وتفعيل الجرس حتى تتواصلوا بأي فيديو أقوم بنشره.
وفي الأخير نحن على ما أظن 13 من رمضان اليوم الثلاثاء، نرجو من الله أن يتقبل منا الصيام والقيام، وأن يزيل علينا هذه الجائحة، جائحة كورونا أو كوفيد 19. إن شاء الله يكون هذا الشهر شهر خير إن شاء الله. مع إتمام هذا الشهر يكون هذا الوباء قد زال، نرجع إلى المساجد إن شاء الله. وفي الأخير أشكركم على المشاهدة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.